اشياء نادرة ومجوهرات حقيقيه. تبعوا معايا هذا الفيديو باش تشوفوا اشنو لقيت في رحبه الطاليان او لا البال، بحال هاد الساعة ديال النحاس القديمة. وشوفوا لي هاد الفردي الواعر تا هو طراز قديم، ما عرفتش واش من عام. ولقيت حتى هاد العلاقات، كاينين منهم ديال النحاس وكاينين ديال الخشب. الصراحة كاينين شي حوايج نادرين وما تقدرش تلقاهم في اي بلاصة، وهادشي كامل باثمنه مناسبة. شوفوا معايا دابا هاد المجوهرات الواعرين، ما تقدريش تلقاهم حتى في جديد، باثمنه مناسبة و des qualités طالعين. ما يمكنش، انا حمقوني هاد les accessoires. ما تنساوش ديروا لي متابعه و like، وتسناوني غنحط الفيديو كامل على قناة اليوتيوب، فيه الجولة كاملة اللي درت في السوق وفيه مفاجآت اخرين. شوفوا معايا هنا هاد اللوحة ديال المحيط، ما يمكنش هادشي خيالي الصراحة. كاينين لوحات، كاينين تصاور، كاينين des bracelets، حلقات، شي حوايج الصراحة اصليين، كاينين السوايع وبزاف ديال المفاجآت زوينين مازال غنزلهم لكم. ما تنساوش متابعه و like باش يوصلكم اي جديد حطيته. الى اللقاء.